حققت مكتسبات تاريخية لصالح الأسرة المغربية، ستبقى راسخة في التاريخ السياسي والاجتماعي في المملكة، حيث تسعى الحكومة إلى تحقيق مبدأ الإنصاف والعدالة الاجتماعية والمجالية في مختلف السياسات ديالها والبرامج ديالها، وهو ما يتجلى في تكامل تدخلاتنا اللي كتهدف إلى النهوض بأوضاع الأسر المغربية على اختلاف مستوياتها، على غرار تنزيل برنامج الدعم الاجتماعي المباشر، دعم السكن، الزيادة في الأجور ديال فئات عريضة من الشغيلة في إطار جولات الحوار الاجتماعي القطاعي، أو الرفع من الحد الأدنى ديال السميك أو ديال الصماك ديال الفلاحة، وهاذ الشي كله هو تدخلات وإجراءات لا يمكن أن تباشرها دفعة واحدة إلا حكومة ديمقراطية اجتماعية.